أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلم آدم الأسماء وعلم آدم الأسماء وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم ثم عرضهم ثم عرضهم على الملائكة على الملائكة على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء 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 هؤلاء هؤلاء إن كنتم إن كنتم إن كنتم صادقين صادقين قالوا سبحانك قالوا سبحانك
قالوا سبحانك لا علم لنا لا علم لنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم عليم الحكيم. قال يا آدم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم أنبئهم بأسمائهم أنبئهم بأسمائهم فلما فلما أنبأهم بأسمائهم أنبأهم بأسمائهم أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم إني أعلم
غيب السماوات غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وأعلم ما تبدون وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وما كنتم تكتمون